مساء الخير مساء الخير ما باليش اسكو je sais pas si vous m'entendez لكن كاين appuyez sur speed pour l'inviter à votre diffusion. Bon, rebonjour. شكون اللي ناجوتيه بركي ناجوتيه juste pour voir si لكن نقدر ندير لايف لكن نقدر بلوتو ندير لا فيديو علي je vais t'ajouter hein juste pour voir. صح وليد درت لا ميز اجور. Voilà Alilou, ça va? Ça marche, Didino, ça marche. Ah, ça marche très très bien. راك تتفرج؟ نتفرج ايه. خلي من بعد كي نبدا نحكيو على فرنسا نقصروا. ايه صح، au plaisir. صح. فوالا سي بون نورمالمون هاي تمشي. راني درت لا ميزاجور سامحوني خطأ تقني قالها الاخر. صح معاذ. دونك درنا لا ميزاجور هاي عاودت صلحت. بارطاجيو لا فيديو جوست بوغ كو لو باش الناس تستفاد هذه هي باسكو رايحين ça va être intéressant راح نحكيو على الهجرة l'immigration كاينه كندا كاين فرنسا كاينه بون témoignage كاين تاع les États-Unis اللي شكون اللي كاين انترفونون qui va nous expliquer comment s'immigrer aux États-Unis كيفاش الجزائري يقدر يروح للامريكان كاين واقيلا انترفونسيون كاينه حتى ماليزيا كي الفرونجان تاعي خويا راه عايش في ماليزيا بالك شي يقدر ينترفوني يحكي لنا كيفاش ديكالاج دو سون ودركا سافا دركا ما كاينش ديكالاج دو سون صح مصعب ما كاينش ديكالاج دو سون est-ce qu'il y a un décalage de son كاين ولا ما كاينش demandez-nous l'allemand please كاين j'espère qu'il y aura voilà bien donc دركا ما كاينش décalage de mais Campus France c'est facile c'est le sujet le plus facile نحكيوه مع الاخر وانا جو ما درتش كومبوس فرونس دوك نشوفوا كانش واحد دار كومبوس فرونس ويحكي لنا بالك علي دار كومبوس فرونس و il va t'expliquer ادم sans problème ما كندا درك اللي عايش في كندا هو اللي يقدر يحكي على كندا انا ما نعرفش كندا ما عباليش ميم با كومون فير pour s'immigrer au Canada donc c'est quoi اللي ما كانش son ما كانش son j'ai pas compris y a plus كاين لو son لا ما كانش نشوف غير non qu'est-ce que ça veut dire non ما كانش son vous m'entendez ok vous m'entendez 5 sur 5 bon ما على باليش وين راه امين فوالا امين دركا امين il va vous parler لكم على الامريكان les États-Unis شو يدي non j'ai pas compris c'est quoi non ça امين السلام عليكم ديدين. ça va خويا صباح خويا لاباس بخير الحمد لله. c'est la première fois t'intervenir عندي ها بوتيتر لا دوزيام فوا فوالا خاطر كنت نكاميرا لك في ميلا لا ري ميلا في نيوجيرسي تفكرتك ça va خويا درت لك لاباس ان بتي باساج. صافا الحمد لله ترونكيل ولا رحمة والله غير ربي. حبينا انا قلت انا كاينه اون جوناس بزاف ولا كاين دي جون الناس بزاف حابه تخرج من الجزائر وما عندهمش وي بالك ما يعرفوش لي بروسيدور كيفاش ما يعرفوش كومون سا مارش وانا قلت الله راك عايش في لي زيتازوني سي سا وي انا عايش في لي زيتازيني. عايش في لي زيتازوني فري عندنا الساعة البارح دخلت على الزوج ل 3 تاع الصباح بتي باساج بعد ما تفكرت باللي ديدي ندير لايف نط على 9 صافي نط على بليزير 9 قلت نشوف شي كاين. صافي بليزير حبيبي ربي والله هما نعاونوا ميرسي شويه. ميرسي بزاف سي شريكي درك امين نديرو شغل فوالا واحد جزائري ولا جزائريه حب يروح عنده في دماغه عنده حلم ولا عنده اوبجيكتيف يعيش يهجر الامريكان وانا جاني سا مانتيريس باسكو ما عندي اوكون ايدي ماذا بينا امين تحكي لنا على لي بوسيبيليتي اللي كاينين وشغل quelles sont les démarches que devrait faire n'importe quel algérien ou l'algérienne
نيمبورت كال الجيريان يكون عنده الباك يقدر يماركي في لا لوتري. هذه اسهل حاجه، مي سي دو لا شونس. ils prennent à peu près 3000 ولا 4000 الجيريان باغون في العام. 4000 سي سافا دقيقه برك من الا بلاتي يديروا تكون ماري دقيقه برك وعندك ولاد. اسمعني بقى. ميما ميما il dit de arrêter pas de bruit d'accord sors de la douche et va dans ta chambre اسمع لي امين يا راك واه قلت لك كاين لا لوتري. باش ما نطولش عليكم، كاين لا لوتري هي الحاجه البلو فاسيل كاع. يدوا ابوبخي 3000 ولا 4000 الجيريان باغون. ميم تكون ماري عندك ولاد تماركيهم تخرج في لا لوتري يدوك كاع. وسي لا بيريود نورمالمون تغلق في لا فان تاع اكتوبر ولا في الديبي دو نوفمبر. تسمى كاينه لوتري سي ان تيراج. تيراج وصور هكا تيراج او سور. وين نكتب يسكريو لكم اللي هنايا تحت. دوك نكتبها لك هنايا تحت. سينو يكونتاكتوني او بريفي ندير لهم هذا السيستم. وانا جيت بها على كل حال باش ما نكذبش على خوتي. انا جيت بهذا لا لوتري. دونك تبعت Il prend لنا 4000 Algériens. tu peux nous envoyer le lien واه ولا هنا تحت. voilà très bien donc je sais pas quoi l'autre dv loteriestate.gouv donc c'est le site sur lequel لازم تنسكري ومن بعد انسكري. Ouais, tu participes le résultat تخرج في ماي. في ماي عندك ان كود تفيريفي به الى سيليكسيوني ولا لا. ابري تدي لا غرين كارد تو لي ريزيدون بارمانون. ابري 3 ans ولا 5 ans يعطوك باسبور امريكان تولي. انا جيت بهاد العفسه. كاين فيزا توريست تبدلها فيزا ستودنت. في الماريكان فيزا توريست نورمالمون سهل. واي في الامريكان ماشي كيما فرنسا. فرنسا يفو باسي با كومبيس فرونس فيزا دي فيزا سي. ما تنجمش تبدلها تيتر سيجور فرونسي. هنا نو. هنا تجي تلقى ايكول تاع لا لونغ دير 1500 دولار باغون. تخلص 1500 دولار دير شونجمون دو ستاتيو تاعك ستودنت وراك تطول في هذيك الفيزا. بلا ما لقيت خدمه ولا تبدلها جو بونس اتش 1 بي 1 ولا اتش 3 بي 3 كيما شونجمون دو ستاتيو في فرنسا étudiant salarié. C'est presque le même. Sinon, كاين فيزا توريست. ابري دير ازيليوم يمدوا لك 3 ans تاع ورك بيرميت وسوشيال نمبر. راك تخدم كيما لي زاميريكان. ساعه ما تخدمش في لا بوليس في لارمي، مي تولي كيما الريزيدون بارمانون. ماشي كيما في فرنسا يعطوك ان ريسيبيسي نون اوتوريزي ا ترافاي. يعطوك انا اوتوريزي ا ترافاي تولي انتيغري كيفهم. Donc, le Américain, donc si j'ai bien compris, le Américain, c'est plus facile qu'en France. عندك الأولى la possibilité عندك la possibilité الأولى دير لا لوتري. من بعد تخرج يخيروك يعطيوك ان كود تفيريفي. ولا سكريبسيون كذا منا لازم تطول ولا شو ان فورمولير ولا شي ان كيسيون. ان فورمولير صغير. nom, prénom, adresse, niveau, mari, là, célibataire ou une photo. Allez, sortez de la douche. Allez, sortez de la douche. Tu chantes. Je t'ai dit que je suis en train de faire le live. Toi aussi. Ne venez pas ici. Allez, va. سلام عليك. علي السوجي هو ليميغراسيون في لي زيتازوني وفي لوروب. اسمع لي امين مول هذه يقلقوا تهضر معاهم ب 70 لغه ما يفهموش. بون دونك لا لوتري هذه الاولى تقناها. من بعد كي تنجح في جرين كارد اون فوا راك في لي زيتازوني واش يمدوا لك ان تيتر دو سيجور سي سا اون ريزيدونس. يمدوا لك من تدخل تقعد 15 جور يعطوك كارد ريزيدونس تاع 10 ans. ما تروحش بريفكتور ولا تروح لحاجه ولا توصل لايروبور تعطيهم انفلوب يرسلوا لك جرين كارد للدار. باسكو البروسيدور قاعد ديرها في لومباساد كاع البروسيدور ولي لا بريس تاع لي زومبرانت ولي فوتو كاع ديرهم في لومباساد. اون فوا تكمل هذا البروسيدور يمدوا لك فيزا ديميغراسيون تجي هنا يعطوك جرين كارد ديريكت 15 جور. سا برون ماكسيموم 15 جور. داكور. دوزيام انك تقدر تروح فيزا نورمال توريستيك توريست. Tu fais une inscription 1500 دولار. مي واي تبدلها فيزا ستودنت تولي وتقعد تطول في لا ريزيدونس. وي وشحال يعطيوك فيزا ديتود يعطيوها لك بانو. يعطوها لك بانو ويطولوها لك على حسب لي زيتود. الا لي زيتود فيهم انو تقعد انو تقعد ترونوفلي فيها.
مي هذه ماشي سوليسيون. مي باغي غير نقول لكم خوتي انا شوي كونت الحرقه والناس تقعد سون بابي. مي انا بور موا جو بريفير سون بابي aux États-Unis خير من ريزيدون في لوروب. انا بور موا باسكو عشت في فرنسا 5 ans وشفت لو سالير والماشين والخدمه وكاع والمارشي دي ترافاي. هنا تجي ما يحوس عليك، لا عندك لي بابي لا عندك سوشيال، ما عندك سوشيال تدخل تخدم tu fais minimum 700 800 دولار par semaine. ما يحوش عليك. والخدمه كاينه بور انا كاين الخدمه كاينه. انا ما نكذبش عليك، انا في 6 موا خدمت 6 خدمات ولا 7. نحبس اليوم غدوه نبدا خدمه، نحبس اليوم غدوه نبدا خدمه. ايه ليبراليزم يا ربك، لي زيتازوني ايكونومي قد السما. ما يحوش عليك، خدم هنايا كومو هذا المايور تاع نيويورك كيما ندولوا حنا البريفي ولا الماغ يديفوندي على لي جون سون بابي، يدير لهم دي زافوكا ويعاونهم وماشين. قال لك باسكو هادو الناس راهم يعاونوا في ليكونومي تاع ليطا تاع نيويورك ورفدوا ليكونومي. باسكو كاينين شي خدامي لو كان ما يخدموهمش لي مكسيكان ولا ما كاينش اللي يخدمهم، كيما الكونستراكشن هنا ولا ريستوراسيون رابيد غير هما. دونك هذه هي لا ديفيرونس بينها وبين لوروب. دروك في لوروب سي ان بو سيري. دونك فوالا انا بور موا بور ان الجيريان بور ان ديبي يبدا بلا فرنسا سهله. تجيب فيزا ايتيديون مع كومبيس فرونس، قبلاتك يونيفرسيتي صح، ما قبلاتكش دبر دي زيكول بريفي راهم كاينين بزاف 4000 5000 باغون. انت ما غاديش تخلص 5000، انت تعطيهم غير بروميير ترونش تعطيهم 600 700 اون فوا دير لانسكريبسيون. باسكو علاه في كومبيس فرونس دروك باش تقبلك يونيفرسيتي سي با فاسيل، وراهم بزاف دي زالجيريان. شاد دير ايكول بريفي 4000 5000 بصح انت ما غاديش تخلص 4000 ولا 5000، غادي تخلص غير البروميير ترونش. شحال تخلص 1000 اون فوا تدي تيت سيجور 1000 الله يسهل عليهم. تروح تقلب شونجمون دو ستاتي كوميرسون، دير ان بلون بانال اون انتربريز بانال، دير كوميرسون امبولون. اون فوا عندك الكابيس عندك الدروا تروح دير تيت سيجور كوميرسون. 2 افي دامبوزيسيون 3 افي دامبوزيسيون، عندك كارت ريزيدون بارمانون تاع 10 اون فوا راه عندك تاع 10 سي بون. انا دروك يضحكني بنادم يقول لي بين نتزوج ندير عرس 200 مليون ونكري ابارتمون ب5 ملايين. جدك روح دير فيزا ودي مرتك ودير اخر وروح. والله العظيم خير ما تبقى في البلاد. تسمع امين جوستومون هي فرنسا سي نوتر سوجي باسكو من بعد المشكل انه باش يعيش في فرنسا صافي كو سي انتردي باش تخدم. لا بغيت ندير لهم غير هذا الباساج باسكو الناس اللي عندهم بروبليم في الكومبيس فرونس ما تقبلهمش لونيفرسيتي. يخلص بريفي 700 800 بروميير ترونش، اون فوا تخلص يونيفرسيتي بريفي يعطوك الفيزا اوتوماتيكمون. كاين ابري تروح تبدلها كوميرسون. ايه شو داكور افيك توا. بيقول تمشي تروح لي زيكول اللي بريفي اللي ما عندهمش اللي ما كانش في كومبيس فرونس دير اون ما كاينش كومبيس فرونس تخلص غير 600 700 اورو. يب يا ايا سلام سمعتني. هذه هي 600 700 اورو عندك فيزا ايتيديون تبدلها كوميرسون وراك الدور. وهنا كاين حاجه ثاني في لي زيتازوني مليحه هي لازيل بوليتيك. سي ان سوجي ان بو كي باغي نفهمك بيمونتي. مي هنايا تولي تجي يعطوك 3 زون شغل كيما ريزيدون بارمانون 3 زون. تا با الدروا دو فواياجي لبلادك، عندك الدروا تروح تفواياجي في لوروب، تفواياجي بارتو في لو موند، دوموندي اوتوريزاسيون وتروح تفواياجي. ماشي ولا ما تدخلش غير بلادك. قال لكم كوا كيف كومون سا سفيت تقول لهم انا راني هارب من الجيري ابري تولي لالجيري. مي يعطوك لي بابي تخدم بهم نورمال، تخدم بهم ريغلو، تخلص لي تاكس، تخلص كل شيء. في لونتروتيان يليق لك تبروفي لك باللي انت بروغريسيت. انا نعرف طبيب وطبيبه جاو داروا لازيل بوليتيك، راحوا يخدموا في الدومين تاعهم، راحوا يخدموا في لوبيتال. غدوه في لونتروتيان يديروا اونتروتيان مع هذاك لاجون تاع ليميغراسيون، شاف لي فيش دو بي تاعهم وراكم تخدموا. رانا نخدموا في لوبيتال 8000 دولار باغ موا. عطاهم لاكارت ريزيدونس قال لهم روحوا تربحوا سي بون. بصح لازيل بوليتيك وشو زعما واش غادير تيوريزم واش غادير. اسمح لي الناس هنا نحكي لك اون جينيرال ما كانش لازيل بوليتيك قليل. هنا راهم يديروا لازيل ريليجيون، يقول لك حنا دي زاتي، حنا دي كريتيان، حنا دي جويف، ولا يقول لك حنايا دي شي با دي زوموسيكسويل دي بيسيكسويل ماشان تو سكي تو سكي ال جي بي تي يديروها. قال لك حنا بي ميزيلمون دير حاجه من هذه يقتلوك، تكون كريتين يقتلوك. ولي زاميريكان على بالهم، لي زاميريكان بروحهم راهم دايرين عادين الجيري باغمي لي بيي شي با انايا
Justement, بروميي دونجي. question كيفاش تجيب فيزا الامريكان فيزا توريستيك هذا هو المشكل. فيزا توريستيك سهله اون فوا الا كانت عندك شنغن، اون فوا فيزا شنغن ولا دو شنغن يمدوا لك فيزا توريستيك نورمال. سينون تكون عندك فيش دو باي مليحه وتهضر معاه غاية في لونتروتيان، قال انا نعرف لي زيتازوني راني رايح نيويورك كاين مانهاتن بروكلين ماشان، تحكي له شويه بلي كوم كوا تاع عندك اون ايدي على لي زيتازوني. يعطوك. انا نعرف وحدين مساكين اقسم بالله مانيش زعما كنزعق عليهم، مي كلمه بلونجلي ما يتكلمهاش، كلمه هلا وجود مورنينغ ما يتكلمهاش بلونجلي، راحوا عطاوه فيزا توريست نورمال، دوسي مدرح وقلب. تسمى غير الناس اسمح لي، غير الناس بقى فيهم هذاك الخوف تاع لي زيتازوني امبوسيبل يمدوا لي فيزا. نو يمدوا لك فيزا، روح دير دوسي شبابي يمدوا لك فيزا وتجي نورمال. تسمى لا امين اون فوا تجي تسمى امين tu as bien simplifié الواحد وصافي لا غير بيان هكذا باش الجماعه تنحال من الخوف، خلعات تاع الخوف نورمال. باسكو كاين الزطشي هذاك اللي يضل في الحومه، انا مانيش على البلاد هذه وانا كذا، ومن بعد يروح يتغدى في الدار ومن بعد يزيد يعاود يخرج، والله كرهت من البلاد هذه وانا والله الحربه عاد حربه. طونتي ومن بعد يروح يشرب الحليب، اسمع ومن بعد يروح يشرب الحليب ومن بعد كيخلص الحليب يزيد يخرج، والله انا البلاد هذه حليب غالي. من بعد يتعشى ويرقد ما كان والو، ما يبوش مالفو. غير هي نو il faut tenter essayer دير فيزا شنغن، essayer دير فيزا تاع لي زيتازوني. او بير كاينين دي زيكول بريفي تقدر تجيب فيزا ايكول تاع لا لونغ، تخلص 2000 3000 دولار باغون يمدوا لك فيزا ستودنت. اونتروتيان تروح تحكي مع غايب اللي كوم كوا فوالا انا عندي سوسيتي عندي حاجه باغي نديفلوبي لونجلي تاعي باسكو نخدم مع ميتي ناسيونال ماشين تو، تدي فيزا ستودنت. بزاف لي زالجيريان هنايا جاو فيزا ستودنت، بزاف جاو فيزا توريست وبدلوها ستودنت. وزيد وزيد حب يقول سي ان بي ليبرال، ما كانش حب يقول كما فرنسا ها القوانين ها منا ها البراوات، انا منا ما كانش مهبليني انا تهبل بالبراوات. وهنايا غادي نقول حاجه لي زالجيريان اللي عنده غاف، اللي عنده ان غاف باغي يحققه في لي زيتازوني، في الاوروب ما غاديش تحقق هذاك لو غاف تاعك. نعرف هنا ناس جاو ما يعرفوا والو، قراو ميديسين ولاو يخدموا دي ميدسان، قراو فينونس ولاو يخدموا في الول ستريت. تعرف شنو الول ستريت؟ جزائري هكا كوستيما وول ستريت، قال لك نقرا 2 3 زون طلع نيفو لونجلي تاعه جاب ديبلوم. هنا اون فوا تجيب ديبلوم امريكان تخدم تولي دير مينيموم 6000 8000 دولار باغ موا، باسكو هنا يعرفوا باللي السيستم تاعهم سيستم يونيفرسيتير تاعهم مديفلوبي بزاف متطور. اون فوا تقول انا عندي هذا الدبلوم فلاني وسيرتو الريبيتاسيون تاع لونيفرسيتي، تقول لها باغ اكزومبل انا قريت في الكوني، انا قريت في سيليكون فالي، بصح سيليكون فالي بعيد علينا بزاف. اون فوا تقول له لو نون تاع لونيفرسيتي في الدبلوم يحكموك تدخل تخدم. سي فاسيل اللي عنده اي نيمبورت كال غاف يحقق. هنا ميم تكون سون بابي يكون عندك دي كومبيتونس، كاين ناس يعاونوك دير لي بابي سكون ابل وايفر، كي شغل يقلعوا لك هذيك باللي نتايا ما راكش سون بابي، يعدك نورمال باسكو يقول لك نتايا عندك دي كومبيتونس سبيسيال ماشي كيما دي زوتر. دونك فوالا جود مورنينغ سير. اي مان تيك فري صحاب المانتونون جاو يبنترو. تما امين انت عشت في فرنسا 5 هكا، ودركا في لي زيتازوني شحال عام؟ لي زيتازوني جرين كارد ديتها في 2015 مي كنت نجي غير فاكونس، مي سيت فوا جيت في ديبي داني جيت باش نقعد هنا في نيويورك. لي زيتازوني فور بزاف على اوروب. هنايا تجي تكون ريزيدون بارمانون يمدوا لك اون بورس جوسكا 25000 دولار باغون، ما كاينش اللي يمد لك في فرنسا 20000 اورو باغون باش تروح تقرا. ملي نقول لك 25000 دولار باغون 25000 كيصير يعطيك تولي ريزيدون بارمانون، ما توليش غير كيما لي زاميريكان باسكو يتيستوك هذيك لا ديوري تاع 3 زون ولا 5 يشوفوك الا ما درتش كريم الا ما درتش حاجه كيما هكا باش يعرفوك باللي انت تستاهل تكون امريكان يمدوا لك باسبور. مي بالريزيدنت جرين كارد دير كل شيء واللي عندك نفس الحقوق كيفهم. كاينين شي صوالح ما تقدرش تخدم بوليسي بوتيتر، هذا مكان تقدر ما تخدم في لارمي
لو كان تخدم في لارمي انو يعطوك باسبور امريكان باسكو والانفستيسمون لارمي باغ امريكان. اكزومبل انا عايش في فرنسا ونحب ندير انفستيسمون في لي زيتازوني نروح اون طونك انفستيسور ولا اون طونك كوميرسون. انفستيسور كاين جو بونس كاين ان مونطون اللي تقدر اللي يليق تبلوكيه اون بنك باش يمدوا لك فيزا دانفستيسور، وجو بونس على 2 يمدوا لك جرين كارد. شحال؟ مي دوك نشوف جو بونس $500 ولا كالكو شوز، ان مونطون شويه طالع. دونك تو انفستي ماشي كيما فوا عندك اون فوا عندك هذا لو مونطون تدخل الاز. واه تقدر تروح تانفيستي الاز ودير لي بابي الاز. وكاين الطريقه اللي هي اللي نعرفوها كاع واللي هي تمشي في كاع لو موند اللي هي الزواج. تتزوج الناس اللي تتزوج بار انترنت، يجيبوا نساء بار انترنت واللي يطلعوا هنا يتزوجوا. ثاني سي فاسيل 6 موا 7 موا ترفد لي بابي تاعك. با خويا درت لنا دونك هذه هي دونك لي زيتازوني ان غاف، تعيش ان غاف، تقرا تساكريفي ان او 2 اون اون فوا تا الدبلوم تروح تخدم تولي دير مينيموم 5000 باغ موا. 5000 باغ موا زيد لارجون. مع تما نورمالمون سي ان بي يحب يخوي بوفوار داشا صافا مليح. صافا مليح. والحاجه المليحه اللي حنا لي زالجيريين ملي تكون تميتريزي العربيه وتميتريزي الفرونسي بيان وتزيد تولي تميتريزي لونجلي صاي تقعرهم. تقدر تخدم غير انتربريت تولي دير $25 $30 لور. جو بارل $30 لور انتربريت، حاجه خفيفه. شي با انا في الليسي في كولاج عيطوا لي خطره كولاج كنت جديد قالوا لي روح تخدم انتربريت فرونسي اونجلي فرونسي $25 لور. قال لك وحدين جاو يقروا ما يعرفوش يحكوا لونجلي دير لهم تراديكسيون. اي روحت $25 لور. زعما كادي والو $25 لور على بالي. مي تفكر سميك فرونسي بلي راه 9 اورو 975 وكاع شويه تفشل. شويه يطيحوا قوايمك. اسمع بارابور جوستومون بارابور l'intégration مع العباد تسمى لي زاميريكان بالك بلو سون بلوز اوفر كو لي اوروبيان باسكو حنا هنا كبير حنا هنا في اوروب اي حرقه رانا محروقين على 2 سيكل. هذه من عندي بعد عربي جزائري كذا محروق على 2 سيكل. هذا فينومين هذا من تروح على بالي بلي صرات في روبي واحد باش راح دار اونتروتين بدل اسمه سما روح دافيد من راح للأونتروتين قال له سموني محمد وكاع لا هنا ما كانش. هنا وايز جود مورنينغ ام امينه فروم الجيريا من الناس سيدي يهودي خابط كيبا هنايا وعلى بالها بلي انايا جاي من بلاد وين يكرهوا اليهود. اي اونتروتيان يقول لك يقيمك يعطيك كونترا ترافاي كدا منها كدا من الهي يدير لك ترونسبور. ما كانش منها كاع لا لايسيتي. هنايا تحس بلا لايسيتي. تشوف مرا تخدم معاك بالحجاب واحد بالكيبا الباترون بالكيبا وانت باللحيه وهي بالحجاب يسون فو كاريمون. تسمى الفيفر اونصومبل سكي كونت سي لا تون. لا تون يسون فو كاريمون. خاطر انا هذه وضع اللي شفتها واحد هكا يصلي وحده واحد يهودي يصلي ديك الصلاه تاع هذاك لو غابه يصلوا حدا بعض هكا بيناتهم امتر. اي هذه نورمالمون نصورها. يعني بعد حشمت جاتني عيب قلت سي بون معيت نصور واحد قابض الحيط واحد يدير هكا. واحد قابض الحيط وواحد قابض صلايه ما على بالهمش في زوج ما على هذا ما على بالها بهذا وهذا ما على بالها بهذا. قالت كدير جو vais apprendre l'anglais tout de suite. لونجلي اميليورابل خو فيت في تكون عندك هكا اون ايدي سيرتو تكون تحكي فرونسي مي غادي مي تروح لونجلي ماشي حاجه. شويه عندهم لاكسون شويه بيزار هنا في نيويورك يهضروا خفاف ويقسموا لي سيلاب كيما في باري. اي بي سي تو ابار سا نورمال ماشي حاجه غير كاستيون دانتيغراسيون كاستيون تاع وقت. Tu as simplifié American Dreams, tu l'as simplifié. simplifié. C'est vrai, على بالك عندك حق. C'est des procédures, c'est des démarches ولازم تكون عندك une volonté وتصدم. هذه هي اون فولونتي. بان نحكي لكم حاجه هي لي زالجيريان كاع يحلموا بلي بيلوت والنساء يحلموا بيتزوجوا بلي بيلوت. هنا جاو دي زالجيريان جاو مساكين هكا زواوله راحوا قراو ولاو يسوقوا الطياره. راح قرا 2 او 3 ولا يسوق الطياره. في الجيري لو كان ما يكونش بوك فلان ولا تخلص رشوه ولا بوك ان ميليتير ولا حاجه ما تسوقش الطياره. اوني داكور في هذه الحاجه. هنايا الطياره حاجه ساكسون على لي بيي انجلو ساكسون وسورتو لي ايتازوني خير على certains pays européens surtout la France notamment la France. علاه parce que la citoyenneté تما simple. هنا اسمع هنا على بالك l'assimilation, les valeurs. Là, c'est les impôts. Tu payes tes impôts, ni plus ni moins. هذا هو le citoyen.
السوارد باي تي زامبو فيلامان. ما عندهمش الوقت باش يضيعوه. تما لا كولتور دو تاع عندهم اون كولتور ديراسيني. حب يقول ما عندهمش هذاك زعما وهذيك زعما حنا جد جدي كيما هنايا فرونسي دو سو كاع دي زيترونجي. ما كاش السوش، ما كاش امريكان دو سوش هنا، ما كاش اللي يقول لك انا امريكان دو سوش، كاع دي زيترونجي. مام البريزيدون اترونجي، مرته اترونجي، اوباما اترونجي، كاع دي زيترونجي. ما كاش اللي يقول لك جو سوي امريكان دو سوش. كاش لابروبرياسيون تاع الكولتور زعما ما كاينش ديجا بالك ما كاينش ميم با كولتور امريكان باسكو سي ان سيستيم فيدرال. حب يقول شاك ايتا عنده لي لوا تاعو، شاك تيريتوار عنده لا كولتور. شاك ايتا باغ اكزومبل في الكاليفورني تكون سو بابي عندك الدروه دير البيرمي، في نيويورك نو ما عندكش الدروه دير البيرمي. سا ديفير. كاليفورنيا هنايا ديجا البي بي تاعها 2400 مليار دولار باغ 2400 راهي 5 puissance économique. Un État 5e puissance économique. سما من نهضر لك على الخدمه والانفستيسمون والانتيغراسيون. الشعب هنا ما عندهاش الوقت يضيعه باش يعاين لي زيترونجي كيما زمور ولا بي اف ام ولا لاهين بالدراهم وعايشين حياتهم. سي سا لي زاميريكان شغل هربوا، عاشوا بزاف دي غير سيفيل، عاشوا شبعوا دي غير سيفيل، قال لك سي بون باش نتاميليورو اللي قلنا نباسو للسيريو اللي هو ليكونومي واللي هي الدراهم. هذه هي. لا غير مليح ربك انا وحب نروح انا وخدمت لي نهار راني عايش حلم. انا دي نكون خدام هكا نعيش ان غاف، نشوف هكا صوالح بيزار، نشوف صوالح كنت كتشوفهم هكا في لاتيلي زعما في الحومه دايرين تونو تاع باسكيت ونسى هكا تشيغ ليدرز بالبيكيني هكا يرقصوا هذوك ولاد الحومه. ما كاش واحد يدير لها يتوشيها ولا اسمع. درت لقيت المدام تبسم، لقيت المدام تضحك فرحانه وبارك الراحه وربك اي الراحه كريمه. والله سي تازيني مريحين حنا عباد تدخل اقسم بالله تدخل تاكل بيتزا يشوفوا معاك، تدخل ريستورون يشوفوا معاك اقسم بالله. خدمت عشت انا في فرنسا وحبسوني على خاطر الجيريان، كنت خدام في اليونيفرسيتي وحبسوني على خاطر الجيريان، وجا واحد قال لهم ما تزيدوش تخدموا لي الجيريان راهم بزاف. بغيت ندير اون بروسيدور كونترا هكا بروسيدور جوديسيير، بعد قلت انا بوكو جو مي كاس لا تيت، انا نشري بي ب 250 اورو وراني في نيويورك نعيش عقليه كاع واحده اخرى. انا تاني دابست مع لا بوليس وعلى انت جزائري وعلى انت داير اللحيه وعلى انت منا وعلى هنا ما كاش منها كاع ما تيكزيستيش. هنا جبت صلايه برا هكا بلحيه نصف الساق ضرب لها ركعات برا ما كاش كاع اللي يشوف فيك ولا ما كاش يصور. عندهم على حسب ما سمعت بون هذه حاجه كوني لو سيستيم دو سونتي تاعهم شويه عيان. قال لك واحد قال لك دروك نحكي لك على قال لي واحد كنت مرض باش فيك. لا دروك غادي نحكي لك على هذه غادي نيكليري لي شوز. كاينين الناس بزاف يقول لك بلي فرنسا فيها سوسيال خير من الامريكان باسكو فيها الشوماج، باسكو فيها لي زاسيديك، باسكو فيها السي ام. ماشي السوسيال، نحكيك على السيستم تاع لا سونتي. قالوا لي ما لي سوان غاليين بزاف ولاسيورونس. دوك نحكي لخويا دوك نحكي لك باللي هنا لي سوان خير من فرنسا، باسكو فرنسا باش دير سي ام يو يليق لك تكون ريزيدون ويليق لك تكون دير قل من 8000 باغون باش دير سي ام يو اللي هي كوفرتور ميديكال يونيفرسال. انا نحكي صح ما نحكيش على سي ام يو، نحكيك لا غادي غير نحكي لك هنايا. انا باغ اكزومبل نداوي بسواردي وعندي بصح ماشي غادي تجوا. لا دوك نحكي لهم غادي ندير لهم غير اون بتيت كومباريزون باسكو فرنسا تقدر تقول ان بول سوسيال، تقدر تقول هي في لو موند سوسيال هي وكندا في السوسيال ملاح. هنا في زيتازوني مين تجي فيزا توريست تروح دير سيكوريتي سوسيال، تروح دير كوفرتور ميديكال à 100% gratuitement ويعطوك لا كارت en 2 jours والنيميرو يخرج لك tout de suite. ابلي sur internet ديدين فوالا ني لو تيل دات الادريس نيميرو التليفون sur place يخرج لك ان نيميرو، داك النيميرو تقدر تفوت به gratuitement. ومين نقول لك gratuitement ما تخلص والو، ميم سي كو توريست ماشي ريزيدون ما تخلصش لي زامبو. انا هذه راني نقولها لك. سقسي لي توريست بزاف في هذا الوقت. هذه كي تكون توريست نحكي لي كي تكون سيتويان نورمال شحال تسلك شحال تخلص لا ميتوال كاينه شحال كاينه اون ميتوال تما كيفاش دير باش سيستم سانيتير دو سونتي دوك نجبد دوك نشوف في الفيش دو باي اون ديريكت. انايا درت هذيك كيسموها الميديكير هذه صاري لها كيما السي ام يو. ميديكيت صاري لها كيما السي ام يو، دارها اوباما ما تخلص والو
نجبد لك لي كارت ما تخلص والو، سي غراتوي. هاي لا كارت هذه يديروها لك اون اون جورني. دقيقه باش ما نطولوش على الحباب. Prends ton temps sans problème. وي والله كاين هادي شبعوك لي كارت انا تاني. لا خدمتها لي بالك انا ونروح انا. ها لا هذه يخدموها لك ميم تكون توريست ولا ريزيدون يديروها لك. هذه صاري لها كيما الكارت فيتال، وهذه هي صاري لها كيما تاع السي ام يو تاع راك كوفير 100%، اسمها الميديكير. هذه تكون توريست تكون ريزيدو بارمانو ديرها. مي بصح مي تدخل تخدم، من تدخل تخدم